السلام عليكم، مرحبا بكم عند عقارات وأراضي الموجو. كما تنقولوا ديما، جبنا لكم هذه الهميزه هذه اللي هي عبارة عن ارض فلاحية فيها جوج ديال الهكتارات الارض. هاد جوج ديال الهكتارات الارض سبقنا وحطينا اراضي اخرين ديال داك الاخوان اللي قلنا انهم عندهم جوج هكتارات الارض مقسمين، كل جوج هكتارات الارض ديالو ب titre محفظ. سبقنا وحطينا العنوان ديالهم ومازال كنذكروا بانه هي جات في الجهة ديال تعاونية العزيزيه اللي هي غنية على التعريف. التعاونية العزيزيه كنمشيو لها على الطلعة ديال توجطات، ملي كنوصلوا لمهايا كنطلعوا الحيطة ديال توجطات ال barrage الاول، كنقلبوا على يدينا ديال اليمين بحال غادي للسبعيون. المهم كنزيدوا ليها تقريبا غيكون واحد من داك ال barrage ليها غيكون واحد الكيلومتر، وكتدخل تقريبا داخله بشي كيلومتر هي على الكودرون. الطريق داخله لها مزيانه، الارض كما كتشوفوا التربة تبارك الله ما شاء الله. الارض هي هذه المنطقة ديال الزيتون، يعني اللي كيما داك اللي كي عنده الغرض بالاستثمار. كما كتشوفوا الناس تقريبا كلها في هذه المنطقة دايرة الزيتون. واحد السيد راه خداو شارين شي ثلاثة الناس دابا هنايا تبارك الله اللي شراو من عند هاد الاخوان هادو. واحد راه دار السكنة ديالو وداير كوري، عايش في الطاليان، مرة مرة كيجي كيدوز فيها كما كيقولوا ال congé ديالو. وواحد راه تيحفر دابا البير ديالو، دار السياج وغرسها كلها بالزيتون، راه كيحفر البير. الماء كما قلت لكم مشيت داك النهار لقيتو كيحفر، قال لي غير على 10 ديال المتر، قال لي بدينا كنلقاو الغيس. الماء تما تيقولك في ديك الجهة كاين غير على 17 متر. الارض تبارك الله شوف كي دايرة، الارض زينة معتبره. هانتوما كما كتشوفوا الارض هي هذه اللي محروسه. قال لي الماء غير على 17 متر، يعني 17 متر ما غاديش يكون الماء الكافي كما تنقولوا، ولكن تيقولك 17 متر كاين الماء. الارض هانتوما كما كتشوفوا هي هذه، ها هي. المهم للناس اللي كتهتم يتواصلوا معنا كما تنقولوا ديما، حنا تنخليو الرقم ديالنا عبر الشاشة. الطريق هي هذه، ها هي كما كتشوفوا. الرقم ديال التليفون ديالنا كنخليوه ديما عبر الشاشة، اللي عنده الغرض يتواصل معنا ونجيبوه حتى لاين مكان. بالنسبة للثمن تيقول فيها شي 39 مليون للهكتار قابل للتفاوض، ربما انها جوج هكتارات الارض بغات طيح بديك 68 مليون هكاك. اللي عنده الغرض يجي ويشوف الارض ويشوف الموقع، وإلا عجباتو يجلس مع مولاها. كما تنقولوا ديما الله يعرضوا التيسير حتى بقل. حنا كما تيقولوا تنوصلوا الخبز للفران، يعني الانسان تيقول لك الثمن باش غنبيع، تيقول انا قاطعها مثلا ب 40 مليون ولا 39 مليون للقطار. اللي عنده الغرض كما تنقولوا حنا تنخليو الرقم ديال التليفون ديالنا يتواصل معنا ويجي ونديوه لعين المكان يشوف الارض، الا عجباتو يجلس مع مواليها والله يعرضوا التيسير. وحنا راه الاشارة للجميع، وتنشكروا المتتبعين ديال عقارات وارض موتشو داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. الارض ها نتوما كما كتشوفوا الارض راه مزيانه، ما غاديش نشكرها لكم حتى تجيو تشوفوا ان شاء الله الارض كيفاش دايرة. ها هي الارض، شوفوا التربة كي دايرة. المنطقة كما قلنا لكم منطقة الزيتون، يعني الانسان يجي ويشجرها ويضربها زيتون ويخليها كما تيقولوا ينساها الارض. الارض مزيانه كما كان الحال، كما تيقولوا اللي تلف يشد الارض. وكما تنقولوا ديما ما تنساوش تضغطوا على الاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.